Aujourd'hui, on va parler autour les pronoms personnels sujets واللي هي ضمائر الفاعل باللغة العربية. مرحبا بكم أعزائي الطلبة مرة أخرى في دروس معهد اللغات البريطاني. Aujourd'hui, on va commencer notre série de cours autour des pronoms personnels sujets يعني باللغة العربية ضمائر الفاعل. اليوم راح نبدأ محاضرتنا نتحدث عن ضمائر الفاعل باللغة الفرنسية par rapport ou en comparé avec la langue anglaise et la langue arabe بالمقارنة باللغة العربية واللغة الإنجليزية. On va commencer avec le pronom je. راح نبدأ بالضمير je. On va commencer avec le pronom je اللي يعني أنا باللغة العربية ويمثله الضمير I باللغة الإنجليزية. L'utilisation de ce pronom استعمال هذا الضمير هو للشخص المتكلم المفرد يقول je. الآن ننتقل للضمير الآخر اللي هو ضمير tu. tu لما تتحدث مع شخص تقول tu بمعنى أنت باللغة العربية ويقابله باللغة الإنجليزية الضمير you يعني يستخدم للشخص المخاطب المفرد tu. الآن ننتقل للضمير اللي بعده اللي هو الضمير il. الضمير il اللي قابله باللغة الإنجليزية هو الضمير he مثل ما كلكم تعرفون he وباللغة العربية معناته هو. بيستخدم هذا الضمير للشخص المفرد المذكر الغائب. الشخص المفرد المذكر الغائب اللي هو il. على نفس السياق الضمير الضمير اللي هو قابله باللغة الإنجليزية الضمير she معناته باللغة العربية هي. يستخدم للشخص الغائب المؤنث المفرد. لما نتحدث عن شخص غائب مؤنث مفرد راح نقول ال. ننتقل للضمير اللي بعده اللي هو الضمير ن يعني يقابله باللغة الإنجليزية هو الضمير we. الضمير we بمعنى باللغة العربية نحن تستخدم للجمع المتكلم أقول نو بمعنى we باللغة الإنجليزية. ننتقل للضمير اللي بعده اللي هو الضمير the. الضمير the لما نخاطب مجموعة للشخص أو للمجموعة المخاطبة سواء كانت مذكر أو مؤنث نقول the مثل ما موجود عندنا باللغة الإنجليزية اللي هي اليو نستخدمها للشخص المخاطب سواء كان مفرد أو جمع ومعناها باللغة العربية أنتم. ننتقل الآخر ضميرين اللي هن الإيل والأل. الإيل تستخدم للمجموعة الغائبة ولكنها من جنس الذكور بمعنى ذكور مجموعة ذكور لكن غائبة ليست موجودة. وهذا الشيء ما موجود باللغة الإنجليزية. ليش؟ لأن اللغة الإنجليزية سواء كانت المجموعة الغائبة ذكور أو سواء كانت إناث راح نستخدم الضمير they. لكن هذا الشيء ما موجود باللغة الفرنسية. إذا كانت المجموعة الغائبة ذكور نستخدم il وإذا كانت المجموعة الغائبة إناث راح نستخدم elle. لكن إذا كانت المجموعة الغائبة تضم ذكور وإناث فبهذه الحالة راح ننطي الأولوية للضمير il. باللغة الفرنسية نستخدم الضمير il للمجموعة الغائبة سواء كانت ذكور أو إناث راح نستخدم il. الغالبية بمعنى الغالبية كانت للذكور راح نستخدم il. نستخدم الضمير il وهي بمعنى هم أو هن باللغة العربية. On revient aux exemples sur les pronoms personnels sujets والآن راح نعود
حتى نلقي الضوء على هذه الضمائر من خلال الأمثلة اللي موجودة عندنا. Maintenant, je vous cite des exemples sur les pronoms. الآن راح نضرب مثال على كل ضمير من هذه الضمائر، وراح نبدي بالضمير الأول اللي هو le premier personne de singulier اللي هو le pronom je. le pronom je اللي هو بمعنى الضمير أنا باللغة العربية. أقول je suis irakien. je suis irakien بمعنى أنا عراقي. بمعنى أنا عراقي باللغة العربية. ننتقل للضمير اللي بعده اللي هو الضمير tu. الضمير tu لما نخاطب شخص بتقول tu es un bon étudiant. tu es un bon étudiant بمعنى أنت طالب جيد. أنت طالب جيد في اللغة العربية. ننتقل للضمير اللي بعده اللي هو الضمير il. الضمير il للشخص المفرد الغائب. للشخص المفرد الغائب اللي قلنا عنه باللغة الإنجليزية نفسه يتمثل بالضمير he. لما أخاطب أو العفو أتحدث عن شخص غائب أقول il est heureux. il est heureux بمعنى هو سعيد. بمعنى هو سعيد. والآن نلقي أو نضرب مثال على الضمير ال اللي هو يتمثل باللغة الإنجليزية بالضمير she اللي هو للمفرد الغائب المؤنث. أقول elle est blonde. elle est blonde بمعنى هي شقراء. بمعنى هي شقراء باللغة العربية. والآن الضمير ne. الضمير ne بمعنى نحن اللي قابله باللغة الإنجليزية مثل ما قلنا الضمير we اللي هو للشخص المتكلم الجمع. للشخص المتكلم الجمع. أقول أضرب مثال أقول nous allons au cinéma. nous allons au cinéma بمعنى نحن ذاهبون للسينما. بمعنى نحن ذاهبون للسينما. ويتبقى عندي الضمير vous اللي هو لما تخاطب مجموعة. لما نخاطب مجموعة سواء كانت ذكور أو إناث أو mixed بمعنى مزيج من الذكور والإناث تخاطبهم تقول على سبيل المثال vous êtes français. vous êtes français بمعنى أنتم فرنسيون. أنتم فرنسيون أو vous êtes irakien أو أنتم عراقيون أو ما إلى ذلك. Et maintenant il nous reste le pronom il et elle. والآن يبقى عندنا فقط الضمير il وال بمعنى هم وهن للجمع الغائب. il للجمع مثل ما قلنا il للجمع الغائب المذكر وال للجمع الغائب المؤنث. أقول il marche dans la rue. il marche dans la rue بمعنى هم يمشون في الطريق. بمعنى هم يمشون في الطريق. هذا باللغة العربية. أما الضمير ال نجي للضمير ال نقول elles sont tristes. elles sont tristes بمعنى هن حزينات. بمعنى هن حزينات. إلى هنا وصلنا إلى نهاية محاضرتنا لليوم اللي كانت تتحدث عن ضمائر الفاعل باللغة الفرنسية. إن شاء الله راح نلتقيكم في محاضرات ودروس أخرى من سلسلة دروس معهد اللغات البريطاني فيما يتعلق باللغة الفرنسية. إن شاء الله راح نلتقيكم في محاضرات قادمة. au revoir.